أدب. والسؤال هو: من هو الشاعر اللبناني القائل: وكل طابخ سم سوف يأكله، وكل حافر بئر واقع فيه. وكل طابخ سم سوف يأكله، وكل حافر بئر واقع فيه. 10 ثواني، 5 ثواني. دولة إجابتك. نزار القباني. نزار قباني سوري. دولة إجابة إيه؟ خاطئة. إجابة خاطئة. مين اللي هيجاوب؟ إليا أبو ماضي. إليا أبو ماضي شاعر الطلاسم. إجابة صحيحة. 10 نقط. برافو عليك يا إسراء، غيرت النتيجة. والنتيجة: بدر البحيرة 30، سيدة عائشة بن سويف 10.